يا فضيحتك طفلة غلبتك. هذه جملة سمعوها برشا ولاد في صغرهم. بسبب الجملة هذيك البنات توا محتلين ال domaine التعليمي. شنية الحكاية؟ فما حاجة واحدة تنجم تحطم العبد تخليه ما يقدمش، الايجو، الغرور. اغلبية الولاد كبروا بفكرة اللي هما اذكى من البنات. البنات توا اكثر عباد متحصلين على شهادة جامعية، عندهم اكثر معدل نتاع نوتات. البنات اكثر عباد تقرا كتب في العالم، اكثر عباد تريفز، نسب النجاح في الليسيات اكثر. يقول لي واحد يلقى قانون جيتي محرثوا، ايو زعما انه التصرف الاذكى، تمحرث ولا تدوبل؟ في وقتنا تو قاعدين نشهدوا في ريمونتادا للجنس الانثوي اللي قاعد يقتحم في المجالات الكل. message للولاد، راهي المنافسة كساحت، حط الايجو نتاعك على جنب واجا نتطوروا كبشريه. راهو المراة انسان خلقه ربي، من غير الحكمة انك تحتقر مخه، و les statistiques تثبت الشيء هذا. donc message للناس الكل، بنات وولاد، جاية دفوارات، اتواضعوا وحطوا الكل في الكل. راهو جنسك ما يفرقش في نجاحك، اما قديه تقرا، قديه تركز، قديه تريفز، هو اللي يفرق. كلنا بشر وكلنا عنا ناس نحبوا نفرحوهم.